بشوف كل يوم فيكي يا مصر العجايب، يتوه القلب في عينيكي ويفضل دايب، ومهما انا كنت عنك غايب فانت يا بلدي اغلى الحبايب، ومهما اسافر والف واتغرب ما اقدر انا عن حضنك في يوم اهرب، يحن القلب ليكي دايما ويستغرب ده هو من حبه فيكي عايش كده يقرب، بعشق كده ترابك وبعشق جمال نيلك، ده انا لو صوتي حن يا بلدي اغنيلي وغيري بقى يلحن على ضباب نيلي، من حبي فيكي اصلا بقلبي بدعيلي، بحب طيبة قلبك روحك وخفة دمك واغزل على صورتك اجمل مواويلي، ده انتي يا حبيبتي اللي ربنا اختارك وشرفك بقرآنه وحلى كده نهارك، ومهما فيك ايه يحصل على بعضك انا ما اقدر اتوه في الدنيا واتغرب وارجع بيكي لباب دارك، بشوف كل يوم فيك يا مصر العجايب يتوه القلب في عينيكي ويفضل. عاوز قصيده تاني كده بنانيتي هي شويه انا عشان اسمها انا لسه شابه، الوقت ضاع من بين ايديا والحب راح قدام عينيا وعيوني غرقانه في دموعها ولا باقي لسه حد ليا، للجرح دايما مكتوب عليا للفرحه غايب كده عن عينيا، يا هموم جوايا وساكنه فيا يا عيون مليانه جرح وقاسيه، يا ما نفسي افرح في الدنيا دي والاقي حبيب ويحس بيا، يسكن عيوني ويحلم معايا يعشق يا قلبي وانول منايا، يحكي قصايد كده من هوايا وندوب سوا في احلى حكايه، يا بنتي انتي في الدنيا شابه والحب قرب يدق بابك، ياللي طريقك مليان محبه لسه يا عمري في ظهره شبابك، يا حبسه نفسك كده جوه دايره لو بس مره تستفتي قلبك هتعيشي دنيا بالحب حلوه وبكره تنسي ايام عذابك، عارفه حكايات الحب مره لكن يا بنتي قلبي دعيني ما تمس عينك كده اي دمعه ويبقى الحب اجمل سنيني، وتدوقي فرحه وتزيني طرحه وابوسك يا بنتي من فوق جبينك. لما الدم بيبقى رخيص والقاتل اسمه ابليس ويضع منا كل نفيس وتقول لي ارهابي خسيس يبقى لابد من التحريص، اب بيزعل رزق عياله وساب لي بلده ومشي في حاله، تنزل منه دموعه في لحظة وراح العمر بغدر رصاصة، مات لي فجأة بكل خساسة، مات بإيدين مليانة دماسة، لما الأخ في يوم يتغرب ويسيب بلده وعايز يهرب، نفسه يطور بره ويغضب، راح في الغربة وقال طب جرب، قال راح أصعب بكل أمانة وهجيب قرش بعين مليانة، رزق حلال بإيدين عرقانة، يرجع ليا في يوم الكابتن أبكي عليهم القلب حزين، أنت بعدني ورايح فين؟ ولا الابن لما بيكبر عايز أسافر بره يا أمي، عايز أخف في عنك همي، نفسي أجيب القرش بعرقي مش أبقى غريب حتى في بلدي، فجأة يروح بشوق مذبوح وقلبي خلاص يعيش على الروح، فادي الأم وحيدة في دارها راح من كل الدنيا زمانها، تبكي أهالي تموت بوجعها ولا يخفف يوم ما وجعها، فوق يا بلدي انت يا مصر كل ولادك هيجوا عاملين كسب حاجه ليه ضغطك، مين في الدنيا هيشيل همك، مين راح يكبر يروي في ارضك، مين راح يزرع وسط مجدك، فوق يا مصر وارفع رايتك، خلي العز يعود من تاني، خلي شبابنا يكون عنوانك، خلي شعوب العالم تحكي انك واحده عايشه في وحده ليوم الدين، كل شعوب الدنيا اثنين ربنا واحد وصايم ارضك، مهما تشوفي من الخايبين كافي عنك شر العين، قال سبحانه وفي قرانه مصر الامنه ليوم الدين. وشكرا. القيس ما كانش عندنا شاعر كبير، الشعر من الحرمان بيطلع، والوقت مع شاعرة واعدة وصاعدة إن شاء الله وكبيرة قوي قوي مع بنتنا الغالية ولاء إبراهيم حجازي بنت يلا يا ولاء جدعان وبيج مادي يلا
نزلي شوي. ماشي ماشي ماشي. مساء الخير عليكم، انا مبسوطه جدا ان انا بشارك لاول مره في الكورسيه مع كبار الشعراء، يعني انا بتعلم منهم طبعا، وانا مبسوطه جدا. وقفه صعبه جدا على فكره. قصيده بعنوان قصيده يا بلاد. الشوارع والبيوت والمساكن والحواري، كل حته فيكي صوت خلى نور قلبي يلالي. فيكي غنوه فيكي فرحه، فيكي غنوه فيكي فرحه، واحلى حاجه اني سرحه بين تاريخك اللي منقوش على البيبان، بين اصالتك ورده بتزين حيطان، بين شوارعك اللي مليانه بحنان، في ضحكه حلوه من سطوح بنت الجيران. يا بلادي احضنينا، لملم الامل اللي فينا، وبعيونك تحرسينا من العدو ومن اللئام. يا بلادي يا حبيبتي، اشتي دايما لينا حره، مهما غبنا عن عيونك لينا برضو تاني كره. يلي حبك فوق جبيني، عهد عليا لو افديني، وسد ذره من جمايلك يلي عمرك ما تخونيني. احضنينا يا بلادي وعن عينيكي ما تبعدينا، ورجعي ضحكتنا لينا. يا بلادي احنا منك وانتي اللي باقيه لينا، نحمي ارضك نروي وردك، والعمر شوكك يجرح ايدينا، ايوه نتعب لاجل خاطرك يا حبيبتي يا نور عينيك. لا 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 لا، ده احنا زبنا قوي. لا تمام يا حبيبتي نور عشان احنا زبنا قوي قوي قوي. حاول تشتغل ورايح كده. تشجيع يا رمضان. انا عايز الشعر اللي يطلع يا جماعه. صباح الخير، كل سنه وانتم طيبين كده عشان نلاقي عشان نظبطنا. اولا انا اول مره اجي هنا بيت ثقافه بجرنس، وطبعا يعني انا جايه على شرف الشعراء الكبار استاذه فاطمه، اللي انا يعني مش عارفه اشكرها ازاي على الدعوه الجميله دي، واستاذ فتحي القريشي واستاذ اشرف كوينس وكل القائمين على المهرجان والحضور. انا بحث دكتوراه كليه التربيه، صدر لي ديوان شعر اسمه وجاري البحث، كان معمول له حفل توقيع في معرض الكتاب في القاهره. ما تقولش كده، واحنا معانا الشاب اصلا يعني استاذه فاطمه، مش محتاجين يعني نعرف نفسنا. معايا قصيدة أول مرة أقولها بمناسبة انصرافها في أكتوبر. كل سنة ومصر كلها بألف صحة وخير وسعادة وأمن وأمان يا رب دايما، بعنوان صباح النصر. وصباح النصر لمصر، أكتوبر أحلى الأعياد، مرفوعة يا رايات النصر، ده تاريخنا مليان أمجاد. وصباح النصر لمصر، اكتوبر احلى الاعياد، مرفوعه يا رايات النصر، ده تاريخنا مليان انجاز. وهي فرحه للمصريين عدى عليها سنين وسنين، بس هتفضل ساكنه قلوبنا نحكيها لاجيال تانيين. ما هو جيشنا حقق سعاد احسن مصر مع البطولات، ولا عمره يخاف اي حاجات او يقبل يوم الاستعمار. مصرنا ولاده وحكايات، وشعبنا اصله من الاحرار، اما شباب وشباب ثوار، يفدي بلاده يفدي بلاده يزيدها اعمار، حتى نطال الظلم في يوم للي هيصبح بعضه نهار. اللي يحقق نصره في يوم عمره ما يعرف اي محال، ده اللي يحقق نصره في يوم عمره ما يعرف اي محال، مهما سايته الدنيا هموم. وقت الشدة اقوى رجال، واللي يهوب يوم من ارضه وراح يتدمر كده في الحال، ارضه دي وطنه، ارضه دي وطنه وشرفه وعرضه، وما فيش فيها كلام يتقال. دم المصري حر وحامي، اصله وراثة من الاجيال، عمره خفيف الظل بطبعه، وانت الحزن يقول موال، جيل ورا جيل بيسلم بعضه، مصر ندال يوم الابطال. كلمة أخيرة أنا راح أقولها، مصر أمانة علينا نصونها، هي بلدنا وقوتنا وبيتنا، هي الحضن اللي مجمعنا، هي حياتنا وأجمل معنى، هي حبيبتي وبرده حبيبتك، هي الوطن اللي بيجمعنا. وصباح النصر لمصر، اكتوبر احلى الاعياد، مرفوعه يا رايات النصر.
تتركنا مليان مليان وشكرا. فبقول ايه؟ ماشيين في سكة التيهيم حيارة يا عيني يا بني أدمين، ولا عارفين ايه اللي جرالنا وجايز شيء جوانا كسرنا. سكة عجيبة ودنيا غريبة، ونفسي يا دنيا أبقى حبيبي. أيوة حبيبة الحضن قريبي، وعمري ما توه فيكي من تاني، وأصالح عمري وأيامي. عايزة الحب يبقى بجد، وصوت الضحكة يفوق الحد، وتبقى الغنوة نسايم ورد، وأنا هستنى منك رد. بس يا دنيا ما تتغريش، تقولي فيه ألاقي مفيش، تقولي الآه وما توفيش. عارفة إجابتك ما توضيش.